اليوم قلت جا الوقت اللي نشارك معاكم فيه وصفة الأرز تميمتي الغالية. شوفوا من اللي عرفت صلاحي وماما دير لنا هذا الروز خاصة في المناسبات، ولا كي نحبوا نديروا عشاء مليح نديروا الروز. دارنا بزاف يحبوا الروز خاصة بالطريقة هذه، يعني مشتهاش يعني الناس كامله يديروها، قليل اللي يعرفها. طريقة روعة روعة روعة، جربوه وراح تدمنوه. ودايما دايما يقولوا لنا عليه الروز تاعكم يجي بنين كيما هكا. اليوم حبيت نشارك معاكم الوصفه، نقول لكم حبوباتي نحبكم ونموت عليكم. ما نساوش نصليوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ونقول لكم حبوباتي معليش تضغطوا لي على زر لايك هكا باش تطلع لا فيديو تاعي شوفوها اكبر عدد ممكن من المشاهدين فضلا وليس امرا. وهيا نبداو بسم الله. هنا واش عندي؟ اول حاجه نحكم برمه نحط فيها كميه هكاك ايطرتين ولا 3 لترات من الماء، يعني ما عادي. ندير له هكا قيس 3 مغارف كبار تاع الزيت ولا 2 مغارف كبار تاع الزيت، وندير له قيس ملعقه كبيره تكون بومبي ولا معمره مليح تاع الملح، ونحطها تغلي فوق النار. والنار كيما تحبوها قويه ولا ناقصه. من جهه خلاف جبت انايا قدر اللي راح ندير فيه لاصوص تاعي. لاصوص هذه واش نقول لكم بنينه كي العسل. شوفوا ديروا الكميه تاع الدجاج اللي عندكم، تحبوا ديروا غير الفخاد، تحبوا ديروا غير صدر واحد، تحبوا ديروا حتى جناحتين ولا دجاجه كامله، تخليوها كيما هكاك بعد باش من بعد كي تحمروها تجي الله الله عليها. وعندي كيما شفتوا حبه تاع بصل مرابيه ولا مرحيه، حبه تكون كبيره. كذلك عندي حبه كبيره تاع طماطم تكون مرابيه ثاني ولا مرحيه. وعندي 3 فصوص تاع الثوم. وتحبوا ديروا الجزر يعني هكاك واحد الحبه كبيره ولا 2 صغار، تقسموهم هكا مكعبات مش هكاك دواور. وعندي انايا نحب ديما ولا نحبوا احنا في دارنا نديروا فلفل حلو ونقطعوه كذلك مربعات صغار. اللي نقول لكم اكيد تقدروا تستغنوا على الفلفل وتقدروا تستغنوا على هذيك الجزر ولا الزروديه. عندي ملعقه كبيره تاع طماطم، ولا اللي يحبوا حمر يدير ملعقه كبيره ونصف طماطم مصبره. وديروا كذلك شويه الهريسه اذا حبيتوا. ديروا كذلك ملح عينكم ميزانكم. انا هنايا درت نص مغرف كبيره تاع الملح، ومن بعد راني نضيف في الاخير. اللي يحب الملح اللي يحب الحاجه مسوسه اكيد يقدر ينقص ولا يدير عينو ميزانو. بالنسبه للتوابل شوفوا درت شويه تاع قرفه، ديروا شويه قرفه فيه بودره، ما عندكش ما ديريش، لكن القرفه تمد واحد البنه روعه. درت له فلفل حمار حار، وكذلك تحبوا الحلو. واللي عنده راس الحانوت ولا بهارات تاع الروز اكيد تقدروا ديروها. درت فلفل ابيض هكاك مرحي، تحبوا اكيد ديروا الفلفل الاسود، انا الفلفل الابيض في الروز نحبه بزاف. ودرت كذلك فلفل حار قرون تاع فلفل حار. ونقول لكم الجلبانه اختياريه، عندك ديري حبيبتي ما عندكش ما ديريش. كيما شفتوا انايا واش درت؟ شريت هذيك الجلبانه ديجا طايبه، خليتها للاخير باش نضيفها. اذا الجلبانه تاعك كونجلي يعني ديريها من الاول، ولا في وقتها ثاني ديريها من الاول. كذلك بالنسبه للزيت ديروا 2 مغارف كبار تاع الزيت. اللي عندها السمن دير له شويه بك تاع السمنه، راح تجيها واحد لاصوص بنينه كي العسل. المهم نبقى نخلط ولا نحرك حتى تتقلى لي البرمه تاعي مليح مليح، بصح مش تقليوها اوفر يعني بزاف خلاص نتعود راح تتحرق لكم. انا مخليه البرمه تاعي تتقلى، وجيت هنا نعت لكم الروز. انا هنايا درت نص كيلو لانه درت غدا وعشاء الله يبارك. انا هنايا خيرت بسمتي هذا، لكن احنا عاده في دارنا يعني هكا من بكري، وانايا بيرسونيلمون نحب الروز هذاك الابيض في الطريقه هذه. شفتوا الروز هذاك اللي يجي ابيض ستار لا مارك نورمالمون ستار، هذاك هو يعني ما مفور ما طويل. يجي ابيض شوي طويل بصح هو الارز الابيض. انا نحب نخدم به كيما شفتوا حطيته في الكسكاس وحطيته يفور. وهذا هي الطريقه المميزه تاع ماما ربي يحفظها يا ربي، انها الروز طيبوا على الفار ولا كيما نقولوا حنايا تفوروا. نقول لكم اكيد تقدروا تستعملوا اي نوع تاع روز عندكم. المفور هذا البسمتي كيما قلت لكم هذاك الابيض يجي بنين روعه، لكن عسوه غير به ما يتعجن لكمش. كيما شفتوا مرقت غطيت غير الدجاج، ما تكثروش المرقه بزاف ولا لاصوص بزاف، وخليوها طيب على مهل محلها. انا هنايا كي شفت الروز تاعي لعب عليه الفار كيما نقولوا فار هكا والبخار هذاك هكا غطاه،
نولي انايا نجبدو شتو بالماء هذاك بعد اللي حطيته قبل في البرمه وفورت عليه الروز اللي فيه شويه زيت والملح. هذاك هو اللي نسقي به الروز تاعي المره الاولى. ونزيد شتو الماء هذاك اللي سقيناه به راح كيما شتو درت مقله من تحت، عاود سقيته عليه ولا عاود فرغته عليه، نزيد نعاود المره الثانيه بالطريقه هذه. نجبد قداه نغراف هكاك تاع الماء ولا في كاسرونه، ونجي هنايا كيما شتو نسقي به هذاك الروز ونخلط. هذه المرة الثانية. المهم أنايا نكمل هذه الطريقة كاملة ولا هذه الخطوة حتى ل5 مرات ولا 6. نولي كي نمس الروز تاعي هكا يتربز يتمعس بين صبعية، معناتها راهو طاب. على الأقل على الأقل الروز تاعكم يطيب لكم 99%، لكن مش 100%. شوفوا راني كل مره نشوف اسكو الروز تاعي طاب ولا لا. المهم تبقاو تكملوا تسقيوه كيما هكا وتعاودوا تفوروه، والماء هذاك اللي سقيتوه به زيدوا عاودوا حصبوه فوق وخليوه يفور وغطيوه. نقول لكم غطيوا الروز تاعكم بالمخطه عادي، الخطه تاعكم تاع الكسكس ولا تاع البرمه كيما شفتوا راني كل مره نروح نسقي. نقول لكم باكي تشوفوه يعني هكا فار، خليوه حوالي 5 دقائق باش يعني تنحيوه وتسقيوه. المهم في الوقت هذاك اللي طيب لكم لاصوص يكون الروز تاعكم حتى هو طاب لكم. شوفوا الروز هنايا راهو كي نمس فيه راهو طايب. دوك نزيد نخليه المره هذه يفور عادي. هذه درته هنايا 6 مرات، وفي كل مره كيفور كيما قلت لكم ويلعب عليه هذاك البخار نزيد نخليه يعني واحد 5 دقائق باه نحيه ونسقيه. وهاوليكم هنايا جبت بلاطو تاع الفرن، من الاحسن ديروا بلاطو هكاك كبير شويه باش مش الروز يجيكم متكوك فوق بعضه. وجيت انايا هنايا في هذه المرحله ونضفت الجلبانه كيما قلت لكم. الجلبانه راهي طايبه، ولا اكيد ديروا الحمص. اللي يحب يستعمل الحمص في بلاصه الجلبانه احنا مالفين نخدموها ثاني بالحمص ولا نخدموه بالحمص. وجيت هنايا نسقي. نقول لكم برك باللي لاصوص هنايا لازم تكون خاثره، راني شوي ما خليتهاش خثارس بزاف بزاف، لكن البنه واش نحكي لكم عليها. البلاطو باك دهنو من الاحسن بالزبده كيما شفتوا. حطيت الروز وحطيت لاصوص وحطيت الخضره دي كامله وخلطتها. وليت درت الدجاج كيما شفتوا راني نحط هنايا في الزبده فوق الدجاج وفوق الارز. وكيما شفتوا هنايا ثاني هذاك الفلفل الله دوك نحطو يتحمر. النار راهي شاعله ولا الفرن راهو مشعلته انايا على 220 درجه. المهم اللي عندها الفرن تاعها يشعل غير من تحت، شعلو غير من تحت. كي تشوفوا باللي هكاك هكا تشرب لاصوص وكل شيء طفيه من تحت وشعلو من الفوق، ولا تشعلو من الفوق ومن تحت كيما انا هنايا وخليته يتجمر. الله عليه ما داليش وقت بزاف بزاف. المهم حتى لاصوص هذيك كامله يتشربها. نقول لكم برك تعودوا راح تدخلوا في الفور ديروا له هذيك هكا اللمسه ديك تاع الملح. انا نحب شوي ندري فوق شويه تاع الملح قبل ما ندخلو للفرن. وهاي ليكم هنايا شوفوا الله يبارك كل حبه وحدها ما شاء الله عليه بنين مش نورمال. قلت لكم اللي يحبوا احمر الروز تاعو يدير ملعقه كبيره ونصف حتى لزوز مغارف كبار تاع طماطم. وهاي ليكم هنايا بسم الله ما شاء الله. نضمن لكم البنه اللي راح ياكل الروز تاعكم راح يقول لك عليه الروز تاعك يجيك بنين كيما هكا. وشي درتيلو كيفاش طيبتيه؟ احنا كامل نعرفوا هذيك تاع يطيب في الماء. ماشي مليحه البنات صدقوني. هذه وحدها، هذه الوصفه هذه وحدها. قلت لكم هذا الروز حنا نديروه تقريب في مناسبات هكا مثلا كيما المولد، يعني المولد النبوي الشريف راهو على الابواب. ديما احنا في دارنا في المولد نديروا الارز كيما هكا نكثروا فيه الدجاج. ديري مثلا دجاجه كامله ولا نص دجاجه ولا دجاجه ونص، ولا كي تكون عندك عرضه كبيره ديري حتى 2 ولا 3 دجاجات. وديري الروز بالطريقه هذه واش نحكي لك عليه. شوفي ما شاء الله عليه. تقدري تضيفي له هذيك اللمسه المعدنوس ولا الدبشه، خاصه الدبشه تجي بزاف مع الروز هذا مع الفلفل الحار. الله والدجاج واش نقول لكم يزيد يتحمر لكم بسم الله ما شاء الله. نقول لكم باك الدجاج قلبوه، يعني كي تشوفوا حمار من الجانب هذاك الاول زيدوا قلبوه باش يحمر لكم ولا يتحمر لكم على الجانب الاخر. وهاي ليكم شوفوا كل حبه وحدها. مهما درتي اي نوع من الروز كل حبه وحدها. نقول لكم باك لاصوص خليوها تكون ولا تنشف لكم هكا وتجي لابيه. وكي تسقيوه ما تكثروش بزاف لاصوص سما قيس ما يتغطى لك الروز تاعك صاي يعني خلاص. حطيه يتجمر لك في الفور وبسم الله ما شاء الله. هاوليكم شوفوا الله عليه. نقول لكم حبوباتي نحبكم ونموت عليكم. ما تنساوش دعمي ودعم قناتي، ما تنساوش تبارطاجيو فيديوهاتي مع حبابكم وصحابكم، تخليوا لي تعليق مليح كيما نتوما. ونقول لكم هذا الفيديو ديروا به حاله بارطاجيوه لي مع كل عزيز وغالي عليكم. سلام.